كانت 20 سم، حاجه تقيله محترمه بنكام، شويه ضراويه، شويه برسيم حجازي، شويه دريس، اي حاجه رفايع بامر الله معانا. تشتغل بيت مطلعه صغيره، تشتغل بيت، تشتغل معاك على موتور كهرباء عادي، موتور بنزين. ان شاء الله هندور دلوقتي وهنجرب على بكره. يا عم الحاج، يا باشمهندس اتفضل. احنا برضه ديت 30 سم، دي 20 ودي 30. دي اصغر مقاسات عندنا، ال 20 سم وال 30 سم اصغر مقاسات عندنا. باذن الله هندور دلوقتي وهنشغل شغل تقيل، حاجه محترمه. مش كده يا باشمهندس؟ خدت خارج الحديد قد ايه؟ حاجه محترمه، حاجه تقيله، فيها بقر سحب.